عشت حياتي كله في الهايوسف هنا. دي أول حاجة خلتني عارف جوزفينا. بعدين إحساس اسمها بيقول لي يوسف، يوم بيقول لي جوزيف، فكان في صراع حول الاسم بتاع جوزفين يعني. وتمنى أن المفرح والزعة الحلوة وذبحنا الذبائح. لكن هي صعبة إنه زول اتولد هنا وعشت 21 سنة من عمري هنا وعرفت الناس هنا وكده، حتكون صعبة في الأول لكن بعدين حتأغلب مع الموضوع.